قوي لما بتيجي تبدا دايت تبدا تحس ان هي عايز تاكل كل انواع الاكل بلا استثناء، ويبداوا يجيبوا حلويات كتير، يعملوا حفله وداع للاكل، وان هم ياكلوا كميه كبيره جدا من الاكل مره واحده. كمان في منهم بيحصل لهم ضغط نفسي وعصبي شديد قوي اول الدايت، وبيلاقي نفسهم مش قادرين يستمروا، ويوصلوا في الاخر ان هم يحصل لهم شراهه في الاكل وياكلوا كميه كبيره من الاكل وما يقدروش يلتزموا بالنظام الغذائي بتاعهم. تعالوا نعرف ايه السبب وايه الحل. اول حاجه لازم تفهم ان ده طبيعي جدا خصوصا في اول الدايت، ان في منطقه في المخ عندك بتكون متعوده على نمط معين او على سيستم معين انت ماشيه عليه، بالتالي لما بتيجي تغير النظام بتاعك ده تغير عادات معينه في الاكل بتاعك، عشان كده بيبدا مخك يقاوم التغيير اللي بيحصل ده، ويبدا مخك يحس ان في حاجه غلط بتحصل، لا انا عايز ارجع للنظام القديم بتاعي، لان هو مش متعود على التغيير اللي انت بتعمله خصوصا في الاول. عشان كده بيبدا مخك يقاوم التغيير بتاعك ده، يبدا يحصل لك ضغط نفسي، ويبدا يحصل شراهه في الاكل، وتبدا تحس انك مقريف ومخنوق، تنتهي ان انت بتاكل كميه كبيره جدا من الاكل. طبعا مهم قوي ان انت تقاوم الاحساس ده، حتى لو حصل وانت اكلت كميه كبيره من الاكل مره واحده ارجع تاني لنفس النظام اللي انت كنت ماشي عليه. المهم في الموضوع الاستمراريه، ان انت تستمر تبدا تغير العادات بتاعتك بالتدريج، ومع الوقت هيبدا مخك يتعود على النظام الجديد بتاعك. تاني حاجه، اوعى تقلل ابدا اكلك مره واحده، اوعى تحرم نفسك من الاكل، لازم تقلل اكلك بالتدريج عشان جسمك يبدا يتعود على الكميات الاقل بالتدريج. عشان كده ما تضغطش نفسك بزياده، وامشي على نظام غذائي يكون صحي ويكون متوازن. رقم 3 مهم جدا ان انت تقنع نفسك وتطمن ان انت تقدر تاكل كل اللي انت عايزه واللي نفسك فيه، مفيش اي مشكله. رقم 4 لازم تكون ارادتك قويه، وده بيحصل مع الوقت. حتى لو انت في اول الدايت ربطت في الاكل في وجبه او كلت كميه كبيره من الاكل مره واحده، ما تستسلمش وتيأس، لازم ترجع تاني للنظام بتاعك. المهم في الموضوع الاستمراريه، ومع الوقت هتلاقي ان انت ارادتك بقت قويه وكمان اقوى من الاول، وقادر ان انت تكمل وتستمر.